بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة جديدة من حلقات خلي بالك من تلوميرك. في الحقيقة حبيت أعمل الحلقة دي في مكان طبيعي مفتوح علشان يعني نتبسط كلنا مع بعضنا، والناس كده تتبسط بالمناظر الطبيعية والبحر والرملة والشمس الجميلة. وكنت حابة النهاردة مش هتكلم في شيء علمي ولا بيبر هتكلم عنها ولا بحث عاوزة اتكلم عنه، ولكن يعني قلت نتكلم كده كلام عام ودردشة عامة عن ايه الحاجات اللي بتحفظ لنا طول التلومير. زي ما احنا قلنا قبل كده، الضغوط، هل احنا بنتعرض دايما لضغوط وستريس عالي جدا في حياتنا، وبنعاني من مشاكل اكبر وقت ممكن وعلى طول ضغوط وبنضغط على اعصابنا، ما بنعرفش ناخد كل حاجه بهدوء، بناخدها على اعصابنا زياده عن اللزوم ونتعصب ونتوتر قوي. فبالتالي ده بيغير فسيولوجيا الجسم وبيأثر على الجسم بصوره يعني مره مع مره مع مره بنلاقي تراكمات، والجسم بدأ تجيله امراض لان نفسيتنا تعبانه. طبعا كلنا بنمر بمشاكل وضغوط، ولكن يعني المفروض ان احنا نتعامل معاها باسلوب حكيم شويه، باسلوب اكثر هدوءا، ويعني نهدي اعصابنا تماما واحنا بنتعامل مع الضغوط، ونحاول ما نخليهاش هي اللي تاثر علينا وهي اللي تتحكم فينا، ولكن نبقى احنا دايما اللي بنتحكم فيها. يعني لما نحس في حاجه مشكله كبيره جدا مش نخليها تاثر علينا وتتحكم فينا بقى، ونحس ان احنا خلاص الدنيا اسودت والدنيا قفلت. اكيد هنزعل، هنتضايق شويه، ولكن نحاول نبقى اكثر حكمه، يعني اكثر هدوءا، ونهدي اعصابنا تماما علشان تعرف تحل مشكلتك ازاي، تعرف تخرج من الوضع اللي انت فيه ازاي، تعرف تتعامل معاها بطريقه من غير ما تضغط على اعصابك، من غير ما تتضايق. وبالتالي لما انت تهدى هتلاقي الدنيا حواليك هديت، وهتعرف تحل مشكلتك، وهتعرف تلاقي ليها حل باسهل طريق وبطريق بسيط جدا. وان شاء الله ما فيش اي حاجه الا لما ليها حل. استعين بالله بس سبحانه وتعالى، لازم نستعين بربنا سبحانه وتعالى في كل وقت، ودايما نتوكل على الله. يعني ذكر ربنا والاستعانة بالله دي من اهم الحاجات اللي احنا ما بنستغناش عنها ابدا ابدا في حياتنا. اساسي في كل حاجه نستعين بالله، وانت داخل على مشروع جديد، وانت داخل على شغل جديد، وانت داخل على دراسه جديده، اي حاجه تستعين بالله دايما عشان يذلل لك كل صعب ويهون لك كل امر عسير باذن الله، وييسر لك كل امر عسير. فدي بالنسبة للضغوط. يعني نحاول نستمتع باللحظة، يعني أي وقت لما نخرج مع أي حد بنحبه، نخرج مع أصدقائنا، نخرج مع حد من عائلتنا، نستمتع ونتبسط بالوقت اللي احنا فيه، ونحاول نهدي أعصابنا علشان ربنا يرزقنا دايما هدوء الأعصاب، وبالتالي تعرف تتعامل مع حياتك بأسلوب صحي وسليم وصحيح، من غير ما يجيلك مرض تضغط على نفسك، يجيلك ضغط، يجيلك سكر، بعد شوية أمراض القلب، بعد شوية حاجات تانية كتيرة، ونخش في دايرة العجز المبكر والأمراض المرتبطة بالشيخوخة اللي بنشوفها دلوقتي عند شباب لسه ممكن في الثلاثينات والأربعينات. ربنا يعافينا منها يا رب العالمين. دي بالنسبة للجزئية بتاعة الضغوط. يعني المفروض ان احنا نهدي اعصابنا. لو انت مش عارف تهدي نفسك، في فيديوهات كتير وفي حاجات تمارين كتير تقدر تعملها علشان تهدي اعصابك. لو انت شخص عصبي بتعصب بسرعه، اتفرج على فيديوهات، شوف كورسات عشان تعرف ازاي تتحكم في اعصابك وتتحكم في افكارك وتهدي نفسك، وربنا يعيننا جميعا باذن الله. دي بالنسبه للضغوط. حاجه تانية بقى وهي التمارين الرياضيه. يا جماعه التمارين الرياضيه احنا عندنا للاسف في مجتمعنا يعني الناس بتكسل جدا عن التمارين الرياضيه. طيب انا هسألكوا سؤال، لو احنا اتحطينا في خيار، لو احنا اتخيرنا في خيار، هل انت تمارس تمارين رياضية 3-4 مرات في اليوم لمدة نص ساعة مثلا؟ أي حاجة أنت بتحبها، بتحب تمشي مشي سريع شوية في الشارع، تحب تلعب تمارين رياضية في بيتك، تحب تروح جيم، اعمل أي حاجة أنت بتحبها، المهم تمارس التمارين الرياضية. لو أنا خيرتك بقى، هل أنت تعمل تمارين رياضية 3-4 مرات في اليوم لمدة نص ساعة، ولا انت يجي لك خشونة مثلا في المفاصل، وجع في الظهر، مشاكل العظام اللي ناس كتيرة بتعاني منها، ومجرد بعد سن 40 وخاصة بعد سن 50 ناس كتيرة بتعاني من المشاكل في المفاصل.
طيب لو انا خيرتك تمارس تمارين رياضيه وتعيش شباب وتعيش بصحه وعافيه الى ما شاء الله، ولا يجي لك عجز مبكر وشيخوخه مبكره وتعاني من الظهر والمفاصل، وهتبقى غصب عنك بقى مش عارف تقوم تتمشى، مش عارف تجري، مش عارف تعمل الحاجات اللي انت لما كنت بصحتك كنت رافضها اصلا. لو انت اتخيرت بين الخيارين دول يا ترى هتختار ايه؟ اكيد محدش يتمنى المرض ولا حد هيختار المرض. فانت اللي انت بتعمله دلوقتي هو نتاج مستقبلك. يعني عاوز تشوف مستقبلك اللي جاي شكله ازاي، شوف انت بتعمل ايه الفترة دي. هل انت بتاكل اكل صحي ولا لا؟ هل انت بتمارس تمارين رياضية ولا لا؟ وطبعا اولا واخيرا بعد الحاجات قبل الحاجات دي كلها، اولا واخيرا الاستعانه بالله وان احنا ندعي ربنا سبحانه وتعالى دايما ان هو يدينا الصحه والعافيه يا رب العالمين. في دعاء جميل جدا انا بحبه، يعني لما كنت عايشه في السعوديه كنا الدعاء ده لما بنروح الكعبه كده كان دايما بيتقال، ونروح نعمل عمره، وهو اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعله الوارث منا يا رب العالمين. والرسول وصانا ان احنا ندعو ربنا اللهم انا نسالك العفو والعافيه. فنسال ربنا دايما ان هو يديم علينا نعمه الصحه والعافيه، ولكن طبعا مع الاخذ بالاسباب، ودي حاجه اساسيه. يعني الاستعانه بالله دي اولا واخيرا، ولكن ربنا دايما ربط تستعين بالله وخد بالاسباب. يعني ما تقعدش تستعين بالله تقول يا رب اديني الصحه والعافيه وانت ما بتاكلش اكل صحي ومش بتعمل تمارين رياضيه، وفي الاخر مستني الصحه والعافيه من ربنا. ندعي ربنا طبعا ونستعين بيه اولا واخيرا، ولكن مع السعي والاخذ بالاسباب. ده بالنسبه لموضوع التمارين الرياضيه. فالناس اللي بتحس ان شق عليها التمارين الرياضيه او صعبه شويه بالنسبه لها تسال نفسها السؤال ده: يا ترى امارس تمارين رياضيه وواحده واحده هتلاقي نفسك اتعودت عليها، ولا اتعب ويجيلك شنه في الركب وتعب المفاصل والظهر وغصب عني هلاقي نفسي مش عاوزه اتحرك، وبعد كده يجيلي اكتئاب من قله الحركه؟ فانت يا ترى هتختار ايه؟ اكيد كلنا هنختار نعمه الصحه والعافيه، ربنا يديمها علينا نعمه يا رب، ويحفظنا ويحفظ ابنائنا ويحفظ امه المسلمين جميعا، ويحفظ الناس جميعا بصحة وعافية يا رب العالمين. أنا طبعا إحنا في كوفيد 19 الفترة دي الموضوع زايد شوية والأعداد بتزيد. أنا لابسة الكمامة طبعا انتوا شايفينها، ولكن المكان هنا خالي زي ما انتوا شايفين. المكان تقريبا فاضي ما فيهوش إلا ناس حبة صغيرة جدا، فأنا قلعت الكمامة علشان أتنفس هوا ربنا وأحس إن في هوا نظيف بيدخل جوايا بس. طبعا ناخد بالاسباب، وربنا يحفظنا يا رب، يشفي كل مريض ويحفظنا ويعافينا ويديم علينا نعمه الصحه والعافيه. ده بالنسبه للتمارين الرياضيه. طيب بالنسبه بقى للاكل الصحي، الاكل الصحي ده يا جماعه يعني حاجات موجوده في بيتنا، والله العظيم الادويه اللي بترفع المناعه اللي احنا بناخدها دي، احنا لو عرفنا ان الحاجات الموجوده في بيتنا دي عرفنا بس نستعملها، التوابل، الكركم مثلا، الجنزبيل، الليمون، الشمر، النعناع، الحاجات كتيره موجوده في بيتنا ما احنا لو استعملنا الحاجات دي ومشينا مثلا خدنا 3-4 حاجات في اليوم، دي هتقوي مناعتنا جدا وهتحمينا بمشيئه ربنا سبحانه وتعالى من حاجات كتير. فاحنا لازم نحافظ على اكل صحي، لازم ناكل خضار، طماطم، خيار، جزر، الحاجات دي يوميه، يعني يوميا لازم نتعامل مع الاكل الصحي وناكل الفواكه والخضار بجميع انواعها. يعني مش هقول لك كل حاجه لو في حاجه ما بتحبهاش، بس لازم نتعامل مع الحاجات دي. لازم يبقى في ديتوكس 3-4 مرات يوميا في جسمنا، وانواع الديتوكس كتير. لو الناس دخلت على النت وشافت كتب الديتوكس تلاقي في حاجات كتيره جدا، ليمون بجنزبيل بعسل نحل مثلا، او نقطتين خل تفاح على ميه دافيه، كل واحد على حسب صحته على حسب معدته يشوف ايه الحاجه اللي تناسبه يتعامل معاها. من 3-4 مرات كركم، تحط الكركم على ميه دافيه بقين كده وتشربه لو طعمه بيضايقك، يا اما تحط عليه بق لبن وتشربه، ساعات الدكاتره بيسموه جولدن ميلك، واشربه. يعني من 3-4 مرات تدخل ديتوكس جسمك وتاكل اكل صحي يوميا، خضار موجود، فاكهه موجوده، صيف شتاء، لازم الحاجات دي يوميا تبقى هي دي الاساس، وبعد كده اي حاجه تانية هي دي المكملات. فعشان كده بقول لك اللي انت بتعمله النهارده هيبقى هو ده نتيجه صحتك. لو ربنا ادالك العمر ان شاء الله هيأخر لك هيأخر الشيخوخه. كده الانسان هيعجز، ولكن هتعجز بصحه وعافيه من غير امراض، وهيأخر الشيخوخه الى ما شاء الله. فالحاجات دي كلها لازم نعملها وناخد بالاسباب اللي ربنا اداها لنا. النوم ننام، يعني ما نعكسش مواعيد ربنا خلق الكون ليه قوانينه، احنا
مشينا بقوانين ربنا، ربنا هيديم علينا نعمة الصحة والعافية. خالفنا وعكسنا الدنيا هتلاقي في حاجات كتيرة ومشاكل كتيرة بنعاني منها، وكمان أمراض واكتئاب وقلة النوم بتعمل مشاكل جامدة جدا. نحاول ننام بدري، ما نأخرش نومنا قوي، ونصحى بقدر المستطاع. يعني نحاول نصحى بدري الساعة مثلا يعني 7، مش هقول لك اصحى من الساعة 5 مع ان هو ده صحي جدا ومطلوب، بس عشان يعني ما صعبهاش عليك، مثلا الساعة 7، ما يكونش بعد 7، مثلا 7 8. وكل بيت ليه ظروفه، وكل إنسان يعني يظبط ظروفه على حسب، يظبط مواعيد نومه على حسب ظروفه وعلى حسب المتاح ليه. بس تحاول بقدر الإمكان إن أنت تسعى عشان تظبط حياتك في كل الجوانب دي. طبعا دي الحاجات الأساسية اللي بتحفظ لك طول التلومير من القصر. يا ريت مفيش أغلى عندنا من صحتنا، بالذات لما بتجيلنا حاجة زي البانديميك اللي احنا فيها دي، بنعرف قيمة الصحة وبنخاف على نفسنا من المرض، وبنعمل حاجات وقائية كتير. فنحافظ على نفسنا ونعمل حاجات صحية كتير، وندعي ربنا في كل وقت ان يديم علينا الصحة والعافية ويحفظنا من كل حاجة وحشة يا رب العالمين. اتمنى تكون فيديو خفيف النهاردة، وفيديو دردشة لذيذة كده، والناس تكون تاخد الكلام وتحطه في دماغها كده، وتحاول يعني تعمل بيه وتفكر فيه. واتمنى تكونوا استمتعتوا بالمناظر الطبيعية الحلوة دي.